السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية أبعثها لكم عبر هذه الحلقة. موضوعنا إن شاء الله لهذا اليوم هي عن علامات سأخبركم بها تدلكم على أن شخصا من المقربين يكرهكم في السر حسب نظرية كارل يونغ، فتابعوا معي. في عالم العلاقات الإنسانية لا تظهر المشاعر دائما على سطحها الظاهر، فبينما قد يظهر لك شخص مقرب الابتسامة والود، قد يخفي في أعماقه مشاعر مغايرة من غيرة أو استياء أو حتى كراهية، لا يجرؤ على الاعتراف بها ولا يسمح لنفسه بإظهارها. وهذا ما يجعل فهم السلوك البشري تحديا عميقا لا يقاس بالكلمات فحسب، بل بالإشارات والتصرفات والصمت والابتعاد والمبالغة والإسقاط. ومن هذا المنطلق يأتي دور علم النفس التحليلي، وخاصة رؤية كارل يونغ الذي لم يقدم قائمة جاهزة بعلامات الكراهية الخفية، لكنه وضع أدوات نفسية عميقة كالظل والإسقاط والأقنعة والأنماط التي تساعدنا على فهم ما يخبئه الآخرون، بل حتى وما قد نخفيه نحن أنفسنا دون وعي. في هذا الفيديو إن شاء الله سوف نستكشف بلغة بسيطة 7 علامات سلوكية قد تشير إلى أن أحد المقربين إليك يضمر لك مشاعر سلبية خفية، مع أمثلة واقعية توضيحية وتفسيرات نفسية مستمدة من منظور يونغ، لا لاتهام الآخرين بل لفهمهم وفهم أنفسنا من خلالهم. لأن العلاقات في النهاية ليست مجرد تبادل كلمات وأفعال، بل هي أيضا مرآة تعكس أعماق النفس البشرية بضيائها وظلالها. إليكم الآن العلامات 7 بطريقة وبأسلوب مبسط مع أمثلة لفهمها. نبدأ بالعلامة الأولى، وهي التقليل المستمر من إنجازاتك أو من مشاعرك. فكلما أحرزت نجاحا أو عبرت عن فرحك يقلل الآخر من شأنه أو ينسبه إلى عوامل خارجية أو إلى حظ، كأنه لا يرى فيك أي ميزة حقيقية. وكمثال على هذا تقول: لقد حصلت على ترقية في عملي، فيجيبك: هذا لأن المدير لم يجد أحدا غيرك وليس لأنك الأفضل. وهنا تفسير كارل يونغ يقول: قد يكون هذا انعكاسا لغيرة مكبوتة أو كراهية خفية، فهو لا يحتمل رؤيتك في موقع أفضل منه فيسقط مشاعره السلبية عليك. العلامة الثانية، وهي البرود العاطفي المفاجئ دون سبب واضح. فمثلا هذا الشخص كان يبادلك الحميمية والاهتمام، ثم فجأة أصبح يتجاهل رسائلك أو يرد ردودا جافة وباردة وكأنه يبتعد دون تفسير. وكمثال على هذا، كنت تتحدث معه يوميا، والآن إذا كلمته يتأخر في الرد أو يكتفي بكلمة باردة أو جافة. ومن هنا يقول كارل يونغ أنه قد يكون يحاول إخفاء مشاعر سلبية كاستياء أو كراهية، فيختار البعد كوسيلة دفاعية لتفادي المواجهة معك أو مع نفسه. العلامة الثالثة، وهي الحديث عنك بسوء من خلف ظهرك أو تشويه أقوالك. فمثلا هو يظهر لك الود أمامك، لكنه ينقل عنك كلاما سلبيا للآخرين أو يحرف ما قلته ليبدو وكأنك قلت شيئا سيئا. وكمثال على هذا، قلت له: أشعر بالإرهاق وأحتاج إلى الراحة، فيردد للآخرين: فلان كسول ولا يريد أن يعمل. ويقول كارل يونغ عن هذا:
أن هذا الأمر يعكس ازدواجية القناع، فهو يرتدي قناعا ودودا أمامك بينما يظهر ظله المظلم خلف ظهرك. العلامة الرابعة وهي المبالغة في المديح، لكنه يشعرك بعدم الصدق. فهو يمدحك بطريقة مفرطة، لكنك تشعر بداخلك أن كلماته فارغة أو أنه لا يهتم بك حقا. وكمثال على هذا، كلما ظهرت بإطلالة جديدة يقول لك أنت الأجمل على الإطلاق، لكنه لا يسأل عن حالك ولا يظهر اهتماما حقيقيا بتفاصيل حياتك. وهنا يقول كارل يونغ أن هذا قد يكون تعويضا نفسيا يبالغ في الإطراء، لأنه يخفي مشاعر عكسية ويخشى أن تنكشف حقيقته. العلامة الخامسة وهي إثارة الشكوك بينك وبين من حولك أو زرع الفتنة. فهو يحاول أن يجعلك تشك في نوايا الآخرين تجاهك، أو يخبرك أن فلان يحسدك أو يتكلم فيك. فمثلا يقول لك احذر من فلان، فهو دائما ينتقدك أمام الآخرين، مع أنك لم تلاحظ من هذا الفلان أي سلوك سلبي. وتفسير كارل يونغ هنا يقول أنه قد يكون يلعب دور المخرب، يشعر بالتهديد من علاقاتك فيحاول تدميرها لتبقى وحيدا أو تحت تأثيره وسيطرته. العلامة السادسة وهي أنه يتجاهل لحظاتك المهمة أو يتصرف وكأنها لا تستحق الاحتفاء. فعندما تمر بلحظة مهمة، خطوبة، زواج، تخرج، نجاح، لا يظهر لك هذا الشخص أي اهتمام أو يهنئك متأخرا وبطريقة فاترة وباردة. مثال على ذلك، نشرت خبر خطوبتك فتهافت الجميع لتهنئتك وهو الوحيد الذي لم يعلق، وبعد أيام قال رأيت الخبر. وتفسير كارل يونغ هنا يقول أنه قد يكون هذا تعبيرا عن حسد مكبوت، لا يستطيع أن يفرح لك لأنه يرى في نجاحك تذكيرا بفشله أو بنقصه. العلامة السابعة والأخيرة حسب كارل يونغ وهي أنه يفسر أفعالك دائما على أنها ذات نوايا سيئة حتى لو لم تقصد أنت. فأي شيء تفعله أو تقوله يفسره بطريقة سلبية وكأنه يبحث عن عيب فيك. مثلا تقول سأسافر غدا فيرد إذن ستتركنا، دائما تفكر في نفسك فقط. وتفسير كارل يونغ لهذا الإسقاط النفسي فهو يسقط عليك مشاعره السلبية كالغضب أو الكراهية لأنه لا يجرؤ على مواجهتها في نفسه. إذن كانت هذه هي أبرز العلامات السبعة. وفي الختام يجب فهم مشاعر الآخرين، خاصة حين تكون مخبأة أو مشوهة، ولا يعد تدخلا في خصوصياتهم، بل هو محاولة للوعي وللحفاظ على التوازن النفسي والعاطفي في العلاقات. وكما علمنا كارل يونغ فإن النفس البشرية ليست سطحا واحدا، بل هي عالم من الطبقات. فهناك القناع الذي نظهره للعالم، وهناك الظل الذي نخفيه، وقد يظهر هذا الظل أحيانا في صورة برود أو نميمة أو حسد أو حتى كراهية مبطنة. لكن الأهم من اكتشاف أن فلان يكرهني هو أن تسأل نفسك: ما الذي يثير في هذا التفاعل؟ هل أنا أعيد إحياء جرح قديم؟ هل هذا الشخص يعكس لي شيئا في نفسي لم أصلحه بعد؟ ففي علم النفس التحليلي لا يوجد عدو خارجي بمعناه المطلق، بل هناك ظلال تتقابل وإسقاطات تتصادم وأنماط تتشابه، ومن هنا يصبح الآخر
حتى من يضمر لك السوء جزءا من رحلتك نحو فهم ذاتك وشفائها وتجاوزها. السؤال هنا هو كيف نتعامل مع من يظهر لنا الكراهية الخفية. أولا، لا تستعجل الحكم، قد يكون ما تراه كراهية مجرد ألم يحمله الآخر، أو خوف أو غيرة أو حتى ضياع داخلي. ثانيا، راقب دون أن تدان، لاحظ السلوك لكن لا تحول الملاحظة إلى اتهام، فالوعي أولى من ردود الفعل. ثالثا، اسأل نفسك ما الذي يثير في هذا الشخص؟ غالبا من يزعجنا يحمل مرآة لجانب فينا نرفضه. رابعا، احرص على الحدود الصحية، لا يعني الفهم التحليلي أن تسمح للآخرين باستنزافك، يمكنك أن تفهم وتشفق وتبتعد في الوقت نفسه. خامسا، اختر الحوار حين يكون ممكنا، إذا كانت العلاقة مهمة وجه الحديث بلطف. لاحظت تغيرا في تعاملك معي، هل هناك شيء يزعجك مني؟ سادسا، لا تحمل وزر ظل الآخرين، فليس كل ما يوجه إليك انعكاسا لك، بل قد يكون صرخة من داخلهم لم يجدوا لها مخرجا سوى التصويب نحوك. سابعا، اجعل الموقف فرصة للنمو، حتى الكراهية الخفية يمكن أن تكون معلما لك، تعلمك الصبر والتمييز والقوة والرحمة مع الآخرين ومع نفسك. وسنختم الحلقة بكلمة أخيرة قالها كارل يونغ: ما لا نواجهه في أنفسنا سيظهر لنا في الآخرين، وما لا نصلحه داخليا سيطاردنا في علاقاتنا. ولهذا لا تخف من الظلال، لا ظلك ولا ظل غيرك، بل تأملها وافهمها وحولها إلى نور، أو على الأقل إلى درس. وصلنا إلى نهاية حلقتنا لهذا اليوم، أشكر لكم حسن إصغائكم ومتابعتكم. ألقاكم في حلقة قادمة إن شاء الله، والسلام عليكم.